السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه البتيت فيديو. اليوم غنطرقوا لا سويت ديال لو كور اللي عنده علاقه بلا ترانسميسيون دانفورماسيون جينيتيك او كور de la reproduction sexuée بالنسبه للدوزيام année baccalauréat sciences maths. D'accord. La vidéo précédente, on a entamé le premier cycle du développement اللي هو le cycle haplodiplophasique. D'accord. قلنا بان هذا لو cycle il est caractérisé par واحد l'alternance de la phase haploïde ou la phase diploïde يعني كيكونوا ils sont égaux. D'accord. خدمنا على le polypodium vulgaris يعني le fougère. لاحظ كاينين دي تيرم كيفو لي روتونير بحال غاميتوفيت سبوروفيت. شنو هو لا ديفيرونس انتر لي دو؟ سبوروفيت ديما كتكون ديبلويد يعني لا فاز ديبلويد. داكور. غاميتوفيت كتكون ابلويد. داكور مزيان. قلنا كيفاش عرفناها؟ لاحظنا بان لي سبوروفيت يعني لا فاز ديبلويد كان فيها الفوجير وكانوا فيها لي سور يعني هذوك ستركتور اللي كيكونوا في لي فوجير، وهادو كانوا فيهم دي سبورونج كي برودويز دي سبور. داكور. هادو كاملين نعتبروهم ديبلويد. ولكن ان فوا لي سبور مثلا في لو سول وقعت لهم الجيرميناسيون، حنا عارفين بان السبور وقعت لهم لا ديفيزيون دونك ولاو ابلويد. لو سبور من بعد ولاو بروتال فيه دو تيب يعني في دو زون اللي غيسمونا لي غاميت لونتيريدي والاركيغون، وهاد لي ستركتور عطاونا دي غاميت وهاد الشيء كامل ابلويد. داكشي علاش قلنا التيرنونس ما بين لي دو فاز عطانا واحد لو سيك كيسمى ابلوديبلوفازيك. داكور مزيان. Au cours de la séance, on va entamer les deux types de cycles, diplophasique, aplophasique. بالنسبة اللي باقي ما عرفش la différence entre les cycles de développement chromosomique, c'est que le développement correspond à la succession ou bien l'ensemble de phases qui va aboutir ou bien le développement de l'espèce vivante. D'accord. يعني la succession de sa vie. تبقى لي métamorphose إذا كان insecte ولا غيبقى يديفلوبا عادي بحال l'homme. D'accord. السيكل chromosomique هو اللي كنديرو لا représentation ديال ابلويد ديبلويد. داكور. بون راه كاين في لا فيديو بريسيدونت لا بغيتو تستافدوا منه. دونك دابا غنعطيكم دي مو كلي كيل فو لي روتوني. داكور. باش ما تبقاوش تفرقوا في هاد لي سيكل دو ديفلوبمون ما يبقاش عندكم مشاكل. دونك كوم فو فويي الا كان عندك مثلا سبرماتوسيت جو ريبيت سبرماتوسيت فوالا اوغون اوفوغوني سبرماتوغوني، هاد لي تيرم كامل كتلاحظوا بانهم بوين كوما هو غوني سيست الى اخره. هادو كاملين كنعتبروهم ديبلويد. جو ريبيت كنعتبروهم ديبلويد. نعطيكم واحد الحاجه اخرى، كاين واحد الكلمه بحال اوفوسيت. اوفوسيت واش ديبلويد؟ نو، هذه كتكون ابلويد، هذه ابار. ولكن سبرماتوسيت هذه ديبلويد. علاش ديبلويد؟ حيت لو نوايو ديالهم فيه بير دو كروموزوم، سا فيدير دو زين كروموزوم. جو ريبيت سبرماتوسيت اوفوغوني اوغون ايتترا او سبرماتوغوني. داكور. هاد لي تيرم كامل كيكونوا ديبلويد ابار اوفوسيت اللي كتكون ابلويد حيت هذه غاميت. هذه كتكون غاميت. الاخرين سو سون دي سيلول سوش دوريجين لو نوايو ديالهم كونتيان دو بير دو كروموزوم، سا فيدير دو زين. سي كلير. دونك كوم فو فويي هنايا في لو شيما. داكور. هنايا واحد لو سيكل دو ديفلوبمون ديال لا دروزوفيل. دروزوفيل ديجا شفتوها في لوا ستاتيستيك. كوم فو فويي عندي واحد لانسيكت مال او فيميل. اش عطاوني؟ لا فيميل عطاتني اوفوغوني كيفاش خاصها تكون؟ دو زين. فوالا. سبرماتوغوني حتى هي دو زين. حنا باقيين في دو زين. شوف حنا يلاه بدينا في ادولت دو زين، اوفوغوني دو زين، سبرماتوغوني دو زين. اش عطاوني دي غاميت. لو مال عطاني سبرماتوزويد فوالا، و لا فيميل عطاتني اوفوسيت. هادو سو سون دي غاميت اللي غيكونوا ان. مزيان. اش وقع لهم؟ لاحظنا دغيا وقعت لهم فيكونداسيون. دغيا طلاقه وقعت لهم فيكونداسيون. يعني اش غيوليو زيغوت. زيغوت ديما كتكون دو زين. هاي شوفوا الزيغوت اش وقع لها. بقات كديفلوبا حتى ولات لارف، ولات اوف، من بعد ولات لارف، من بعد ولات لارف 3 2 الى اخره، ولات بوب، ومن بعد رجعت انسيكت. واش هادشي كامل كيبان لكم؟ واش لحد الساعه رجعنا لابلويد؟ رجعنا زعما شنو هي الحاجه اللي كترجع لينا كدير لنا لا ريدكسيون ديال لابلويديتي؟ هي لا ميوز. هنا ما وقعتش لنا لا ميوز، كنلاحظوا وقعت فيكونداسيون بقى كيديفلوبا حتى رجع للانسيكت، وديك الانسيكت فرزات لينا يعني عندها دي زوغوني وسبرماتوسيت او بيان سبرماتوغوني كوم فو فويي. داكور. هادوك يعني وقعت لهم الميوز عطانا دي غاميت، ودي غاميت دغيا وقعت لهم فيكونداسيون. دونك شكون اللي هنا دومينون؟ شكون اللي دومينون بزاف؟ راه هما لي اش ديبلويد. داكور. يعني لا فاز ديبلويد هي لا بلو دومينونت بارابور لابلويد، حيت لابلويد هنا شكون اللي كانوا غير لي غاميت اللي وقعت لهم لا ميوز. La méiose, elle permet de réduire la diploïdité en haploïdité, ou la fécondation, elle permet de rétablir le nombre n en 2n. يعني من haploïde diploïde هي العكس ديالها. وهنا كنلاحظوا بان la phase, comme vous voyez ici, la phase de la dominance ديال la diploïdité غالبه بزاف.
par rapport à la fluidité كنلاحظوا غير واحد البارتي غير صغيره. هادشي راه كتشوفوا غير في لي شيما، وعقلوا على لي موكلي. كاين اللي كيتصايد كيشوف هذيك سبرماتوغوني كيقول لك راه ابلويد، نو هذيك راه ديبلويد، هذيك راه سو سون دي سيلول سوش دوريجين هما اللي غتوقع عليهم لا ديفيزيون باش يعطينا هذوك لي غاميت. داكور. بالنسبه لو سيكل ديبلو فازيك، حيت هذا الدروزوفيل راه عنده واحد لو سيكل ديبلو فازيك، حيت كاينه لا دومينونس ديال لا فاز ديبلويد. داكور. عقلوا عليها مزيان. يعني هنايا شكون اللي كيكون بوحدو اللي ابلويد؟ هو لي غاميت. لي غاميت هما اللي كيكونوا ابلويد صافي. لو ريست هاي سول لي غاميت اللي كيكونوا ابلويد، اما لو ريست كله كيكون ديبلويد. دونك دابا اونطاميو لو سيكل دو ديفلوبمون. لو سيكل دو ديفلوبمون كوم اوتر فوا. هنا اش غندير؟ ما عنديش سبوروفيت غاميتوفيت، فيت ما كايناش حيت ما كندويش على لي فيجيتو. دونك كيس كون فا فار؟ عندك هنايا في الاخر ها هو السيكل دو ديفلوبمون كوم فو فوي كيف داير. دونك انا نرسم لكم هنا شنو غندير. اول حاجه عندي دروزوفيل، حيت خاصني ضروري نكتب لي زيسبيس دروزوفيل، وعندي عاوتاني دروزوفيل. عندي هذا افترضنا غنديرو هنايا نديرو مال، وهذا غندير فوميل. هادشي اللي غيوقع هنا هو اللي غيوقع هنايا. ديما كنمثلو لا فاز ديبلويد وكتبها هنايا سو فورم دو كلي. هادي بوحدها غدير مثلا ديبلويد، وغدير مثلا اون روج غدير ابلويد. داكوغ. دونك كوم فو فويي لا ديفيرونس، غنجي هنايا وغنجي غنهز الزرق. داكوغ. وغنجي غندير بحال هكا، حيت هاد لو سيكل غيبقى يكمل هنا عاوتاني، حيت هو راه اصلا راه دومينو. واش غندير؟ دير بحال هكا، دير بحالها. هذا تا هو لو ميم بحال يعني بلا ما ندورو تا هو صافي راه باين. دونك هكا غيجي هنا، غيجي هنا، غيتحبس هنا. دونك اون فا بروندر اون كونسيديراسيون بان هاد لا زون يعني هادو هما اللي هذا بالنسبه لهادي، هادي هو اوفوغوني وهادي سبرماتوغوني. دونك هذا اش غيعطينا؟ غتوقع لهم لا ديفيزيون. دونك هنا غتوقع لا ميوز وغتونكادريها مزيان، وغتجي هنا وغدير لا ديفيزيون. يعني مثلا عندي جوج غيعطيوني 4، حيت لا ميوز هادي خاصك ضروري دير ريبريزونطاسيون بهذا الشكل. هذا غدير بحال هكا. عندنا واحد لا سيلول دوريجين بعدا سمحوا لي، وغادي هذه غتولي جوج وهذه غتولي 4. داكوغ. اش غيوقع من بعد؟ حنا قلنا هاد لي غاميت هما، كتب هنايا غاميت ان، كتبها كاع باش تهني راسك. غاميت هنا كتب مال فيميل اللي يعجبك. المهم راه انت كتبين هادشي، وهادي بينتيها بان وقعت ليا ميوز. اش غيوقع من بعد؟ غيتلاقى مثلا واحد مع هادي وواحد مع هادي، وغيعطيني واحد الحاجه كتسمى مثلا ندير بحال هكا، ندير نسميها زيغوت. وهاد الزيغوت ديما كتكون دوزان. هاد الفينومين اش كنسميوه ناخذ شي كولا اخرى، كنسميوه فيكونداسيون. حطها هنا كاع. هادو هما لي موكلي. فيكونداسيون عنده واحد لا رول في لا ريدكسيون. فوالا. دونك اون باس. دابا اش غندير؟ زيغوت كيف دايره دوزان. دونك ابلويد غنرجعو عاوتاني. فوالا. انا درت دو تخي حيت غير تقريبا باش يلاه يبان داكشي داير. او لو سيكل كوم فو فويي. داكوغ. هنا قلنا فيكونداسيون، نحترم سميتو هنا كاتب لكم ابلويد. دونك هنايا ابلويد ها هي فوالا درتها اون روج. داكوغ. هنا ديبلويد درتها اون بلو. داكوغ. فوالا لو سيكل دو ديفلوبمون ديال le cycle diplophasique. Comme vous voyez, c'est très simple. Ça fait. J'espère que vous avez compris la partie. On va entamer la deuxième partie.